السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم جوج ديال الحوايج. اول حاجه غادي تكون عباره على واحد شيز بورد اولا بلاطو ديال انواع الاجبان، فواكه جافه طريه بالاضافه لبعض الخضر. اذا واحد البلاطو غادي يكون متنوع ومتشكل. اما الحاجه الثانيه غادي تكون عباره على واحد البلا ديال واحد الرولو ديال اللحم اللي كيكون معمر بالكفته وبالبيض، كيجي رائع وسهل في التحضير وما كياخذش وقت اللي هو طويل بزاف. هاد الاطباق وعدتكم بها في الفيديو اللي سبق. كنت حضرت هاد الاطباق بمناسبه ضريب الصداق. اذا خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، غادي نشارك معكم تفاصيل اكثر وفرجه ممتعه. انا هنايا غادي توجدوا معايا الطبيله، وفي نفس الوقت غادي نتكلم معكم شويه بالنسبه لطريقه الاختيار ديال الاطباق اللي كتقدموا للضيوف نتاعكم في بحال هاد المناسبات اللي كتكون صغيره ولكن المعنى نتاعها كيكون كبير. الاطباق اللي غادي نوجد معكم اليوم اختاريتها على حسب بزاف ديال المعايير. الاساس ديالها انني خصني نبروفيتي من لافيت ديالي، يعني الاطباق ما خصهاش تاخذ مني مجهود اللي هو صعيب وترهقني، وفي نفس الوقت ما تاخدش مني وقت اللي هو طويل. ولهذا كيف ما دائما كنقول لكم قبل اي مناسبه ديروا واحد لا بلانيفيكاسيون. شنو غادي ديروا في هذا النهار هذا؟ هذه اول حاجه. ثاني حاجه خاصك ترد ليها البال هي الوقيته اللي غادي يجيو فيها الضيوف نتاعك، والوقيته اللي غادي يمشيو فيها الضيوف نتاعك، وشنو هو البروغرام اللي عندك في داك النهار وشنو تابعك في داك النهار. مثلا انا هنايا كان خاصني نبروفيتي من العشيه نتاعي واللي حتى هي كان باقي عندي فيها البيفي اللي فايت ليا بارطاجيتو معكم في الفيديو اللي فات. حنايا المغاربه معروفين بكرم الضيافه، ولهذا كيخصنا محد ضيوفنا عندنا والطبله ما تبقاش خاويه. كنظن ان المغاربه كاملين متفقين معايا في هذه القضيه هذه، باعتبار انه ورثناهم من الامهات نتاعنا، ورثناهم من الجدات نتاعنا. اذا نخليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير باش نعرف الراي نتاعكم في هذه القضيه هذه. اذا على هاد المعايير هادو كلهم وقع الاختيار ديالي على البروميي بلا اللي هو عباره على تشيز بورد اولا بلاطو ديال الاجبان اولا الاسم نتاعو كيختلف. هاد البلاطو هذا كيتقدم في اوقات اللي هي مختلفه. مثلا الا جا عندك هكذا شي ضيف على غفله في واحد الوقيته، مثلا ما هي فطور ما هي غدا، كتقدر توجد بحال هاد لي بلاطو هذا، توجدوا بجميع المكونات اللي عندك في الثلاجه، مثلا من دي فروماج، دي كونفيتور، دير فيه هكذا الزيتون، انواع نتاع الزيتون، دير فيه هكذا دي بسكوي ما بين المالح والحلو، دير فيه دي كوكيز، دير فيه فواكه جافه فواكه طريه. اذا كتبقى التنوع نتاع المكونات نتاع هذا البلا هذا باللي متوفر عندك، ماشي شي حاجه اللي هي قاعده كيخص تكون في هاد لي بلاطو هادو. بالنسبه للتقديم نتاعو فكتختار له مثلا يا اما هكذا شي بلاطو نتاع الزجاج اولا شي بلانش مثلا هكذا نتاع الخشب، كتجي حتى هي شيك في التقديم نتاعها. كيف ما شفتوا هنايا انا استعملت بلاطو اللي فيه مرايه. كيف قلت لكم ما كايناش قاعده، تقدروا تختاروا الشكل اللي بغيتو، كيف ما تقدروا تختاروا لا طاي نتاع لا بلانش ديالكم اللي بغيتو على حسب المناسبه اللي عندكم، وكذلك على حسب عدد الاشخاص اللي حاضرين، وكذلك واش كاين شي بلا اللي مرافق لهاد التشيز بورد هذه ديالكم. كيف ما شفتوا انا هنايا نوعت في الاجبان، حاولت نوع على حساب يعني الشكل نتاعها. خديت هكذا اجبان اللي هي مثلثه وكذلك مدوره مربعه، اجبان اللي هي كتكون على شكل كريمي، اجبان اللي كتكون شويه هكذا قاصحه تقدروا تقطعوا حتى هكذا فروماج حمر وتحطوه. اذا هادشي بالنسبه للاجبان. حاولوا تستعملوا انكم تعليو يعني في العلون تاع لا بلونش نتاعكم، تعليو هكذا بعض العناصر. كيف ما شفتوا انا هنايا استعملت واحد الزلافه اللي درت فوسط منها شويه ديال العنب، غير باش مثلا هكذا في الضيوف نتاعكم فاش يكونوا كياكلوا ويوصلوا مثلا تخوا الجوانب نتاع ديك الزلافه ما تبان ليهمش فهي خاويه من الداخل. حاولت هكذا ندير فيها شويه ديال العنب اللي هو مشكل ما بين الخضر والحمر،
وحطيت فوق منها كيف كتشوفوا هذاك الفرomاج اللي هو مدور. حاولت نقطع غير واحد الطريف، من بعد غادي نحط لهم هكذا الموس اللي خاص بالتقطيع نتاع الاجبان. صافي وشكلت كيف كتشوفوا. كيف قلت لكم ما كايناش قاعده ما بين هكذا دي بسكوي، ما بين فواكه، ما بين خضر. وكذلك ما تنساوش هكذا تعطيو واحد اللمسه، تكون شي حاجه هكذا نتاع الخضوره، شي ربيع هكذا اللي كيزيد كيزين هذيك لا بلونش نتاعكم. انا الصراحه عجبتني وراقتني وحسيت بها بحال شي لوحه فنيه. كنت راضيه على الريزولتا فينال نتاعها. قبل ما ندوز معكم للبلا الموالي ونخليكم تشوفوا النتيجه النهائيه نتاع التشيز بورد نتاعنا، انا كيف كتشوفوا طريقه التقديم نتاعها فاش بغيت نحطها هكذا في لا طابل نتاعي، فانا استعملت هكذا واحد زلافه اللي هي كبيره شويه باش حطيت فوق منها التشيز بورد باش هكذا. وحتى بالنسبه للدوزيام بلا حتى هو استعملت له نفس الطريقه باش هكذا كيسهل على الضيوف نتاعكم انهم كياكلوا وما كيبقاوش هكذا مزاحمين ما بين الطبيصلات نتاعهم وما بين لي بلا برينسيپال. اذا حاولوا باش انه هادشي اللي غادي تحطوا في التحت نتاع لي بلا نتاعكم يكونوا كبارين، يعني باش فاش تحطوا البلا نتاعكم ما يبقاش يميل لكم من هاد الجهه ومن الجهه الاخرى. بالنسبه للدوزيام بلا فغادي يكون عباره على جيغو دانيو معمر بالكفته وبالبيض مسلوق. غادي نبداو هنايا بالحشوه. اذا بالنسبه للكفته انا هنايا عندي 2 كيلو ونص، ولكن راني استعملت عمرت يعني 2 ديال جيغو. نتوما تقدروا ديروا غير نصف الكميه. اما العطريه فغادي يكون عندنا الملحه، غادي يكون عندنا معلقه كبيره ديال سكينجبير، معلقه كبيره ديال زريعه القزبور، معلقه كبيره ديال الابزار اللي ما تكونش عامره، وعندي نصف ملعقه ديال بودره الثوم. كيف ما تقدروا ديروا واحد زدريس ديال الثومه مع القليل فقط من زيت نباتيه، يعني ما يعادل واحد ربع كاس. ما تكثروش حيت ديجا الكفته كتطلق الزيت نتاعها مع اللحم كذلك. اذا غادي نزيد من بعد، غادي تشوفوني زدت واحد معلقه حتى ل2 معالق كبارين ديال الشونيه او الفلفل الاحمر. غادي نجانس مزيان هاد العناصر كلها مع بعضياتها. اذا كنبدا كنعجن في هاد الكفته هذه حتى كيتجانسوا ليا مع بعضياتهم وكتدخل ديال العطريه مزيان مع الكفته. انا بديت بالكفته هي الاولى، صاوبت ليها العطريه نتاعها باش خليتها كتطلق معاها مزيان ديك العطريه وكتشربها وكتجي بنينه. من بعد دزت هنايا باش غادي نعمر جيغو اللي عندي انا ديجا مديزوسي. عرفتوا ديزوسيوه بوحديتكم تقدروا ديروه كيف ما تقدروا ديروه عند الجزار. هنايا عندي كيف قلت لكم جيغو دانيو هو اللي استعملت. وحاولوا ترققوا هذاك اللحم تاعكم، يعني هكذا ضربوه بديك المطرقه ديال اللحم او بشي حاجه اللي تقدر تساعدكم في الترقاق نتاع اللحم باش هكذا ما كيجيكمش اللحم نتاعكم قاصح فاش كيطيب وكيجي فتي معاكم. خديت نصف الكميه. كيف قلت لكم انا غادي نعمر 2 جيغو، خديت نصف الكميه ديال الكفته ودرتها في النصف ديال الجيغو، ومن بعد درت فيها نصف الكميه ديال البيض كذلك اللي هو 6 ديال البيضات. كنظن 6 ديال البيضات هما اللي قدوني في جيغو. ومن بعد بديت كنلوي الجيغو نتاعي وكان يعني كنلويه على البيض وعلى الكفته بهذه الطريقه هذه كيف هو موضح في الفيديو. كنظن ان الفيديو موضح نفسه، ما كيحتاجش انني نهضر، غير فاش كنكونوا هكذا كنلويو وكنزيروا على الكفته باش ما كتخرجش لينا هكذا من الجوانب او لا. صافي من بعد ما كنلويه مزيان يعني باش الكفته كلها كتجي لداخل، ما كيخصناش اننا الكفته تخرج لينا من على برا. فانايا كنبدا نلويه بالبابي كويسون اولا بابي سولفيريزي هو الاول. كنلويه باش كيتجمع. هنايا بغيتو تستعملوا الخيط استعملوه، غير انا ما الصراحه ما كيعجبنيش داك الخيط هكذا فاش كيتستعمل كيبقى معذبنا فاش كيطيب، كيبقى كيعذبنا فاش كنبغيو نحيدوه. فضلت انني نستعمل هنايا غير هكذا السلوفان كيف كتشوفوا ولويته. فهو كيتلوى مزيان وما تخافوش منه، يعني شي حاجه فهو بلاستيك غذائي يعني ما تخافوش منه. من بعد بديت كنجمع له الجوانب نتاعو كيف كتشوفوا باش هكذا كيتزير مزيان معنا من الجوانب بجوج بهم. وبطبيعه الحال باش كيدخلوا مزيان طياب فانايا غادي ندير ليه بابي الومنيوم باش هكذا كتشد فيه السخونيه مزيان. كيف انا راه غادي نفورو من بعد كيف غادي تشوفوا معايا من هنا لقدام ان شاء الله.
لويته هكذا بالبابي الومنيوم كيف قلت باش كتدخل معاه الحراره وكيطيب لينا كله بشكل اللي هو متجانس صافي. وحتى هو كنجمعوه من الجوانب وكنحطوه في الكسكاس باش كيتفور. من الافضل انكم فاش ديروه هكذا في الكسكاس كتكوه هكذا بشي سكين اولا بشي قطيب نتاع الشوا باش هكذا كيدخل معاه يعني الطياب مزيان. في هاد الاثناء غادي ندوزو نصاوبوا بعض المقبلات اللي غادي نرافقوهم مع البلا ديالنا. اول مقبله غادي تكون عندي هنايا الكيش بالشامبينيون. خديت لاباط فويتي بحال دابا هكا فاش تبغيو تصاوبوا بحال هاد المقبلات في وقت اللي هو يكون قياسي اولا، فانتم تقدروا يا اما تشريو لاباط فويتي واجده اولا تصاوبوها بوقت قبل اولا بنهار قبل اولا وتخليوها تحتفظوا بها في الكونجيلاتور، فهي ما كيوقع لها حتى شي حاجه. يكفي انكم تجبدوها بواحد شويه د الوقت باش هكذا كتطلق معكم. خديت هنايا لاباط فويتي وطلقتها ما تكونش رقيقه وما تكونش اللي هي غليظه يعني مقاده، وقسمتها هكذا بقطعه اللي هي مدوره ودرتها في داك المول نتاع لي كاب كيك كيف كتشوفوا. غادي ندوز هنايا نصاوب الحشوه اللي غادي ندير ليها. الحشوه خديت هنايا معلقه ديال الزبده وذوبتها. غادي نضيف ليها لي شامبينيون، كتبقى على حسب الكميه على حسابكم نتوما، كل واحد على حسب شحال الكميه اللي غادي يدير، مع شويه ديال المليحه شويه ديال الابزار، وغادي نشحرها فوق من البوطه. من بعد فانا غادي نضيف ليها الكريمه السائله ديال الطبخ. صافي هنايا هكذا الحشوه غادي تكون عندي واجده. من بعد فانا غادي نبدا نعمرها هكذا في هذوك القوالب ديال الكيش اللي درنا. صافي وغادي نضيف ليها فروماج حمر من الفوق. تقدروا تضيفوا اي فروماج نتوما كتفضلوا المذاق نتاعو هكذا تبشروه وديروه. انا فضلت كيعجبني المذاق ديال الفروماج حمر. غير فاش تكونوا كديروا الملح الشامبينيون ردوا البال لحقاش ديجا الفروماج مالح، الكريمه السائله كذلك، فردوا البال فاش تكونوا كديروا هكذا الملحه. صافي من بعد كندخلوه للفران باش يطيب، ما كياخذش وقت طويل، دغيا لاباط فويتي دغيا كطيب. غادي ندوزو هنايا المقبله الثانيه اللي غادي نصاوبوها بالفلفله. خديت هنايا جبن كريمي، تقدروا ديروا اي نوع نتوما كتفضلوه. ضفت ليه هنايا القليل ديال المعدنوس، ما كنضيف لا ملحه لا حتى شي حاجه حيت ديجا راه الفرماج مالح. صافي نخلط مزيان هذاك المعدنوس مع الجبن الكريمي حتى كيدخل فيه مزيان هذاك المعدنوس. المذاق المعدنوس كيجي زوين بزاف مع الفرماج. صافي من بعد كندوز كناخذ الانواع نتاع الفلافل. عندي فلفله حمراء صفراء وخضراء. هنايا غادي نخبيهم هكذا، غادي نحيد لهم هذيك الزريعه نتاعهم حتى كيخواو. من بعد كنبدا نعمرهم بهذاك الخليط ديال الجبن اللي درنا ليهم. كنعمروهم مزيان باش هكذا فاش كنقطعوهم من بعد كيجينا الشكل نتاعهم مقاد. من بعد ما كنعمرهم هكذا انا استعملت البوش، تقدروا تستعملوا غير المعلقه وتبركوا هكذا مزيان باش يجيكم الشكل نتاعو مقاد، يعني اللي ما متوفرش عنده البوش. انا فقط استعملت البوش غير باش كتسهل عليا الخدمه. صافي من بعد ما كنديرهم كنلوي عليهم هكذا بابي سولفيغيزي وكندخلهم للكونجيلاتور باش هكذا كيتماسك معايا هذاك الجبن. وحتى الفلفله كتشد راسها يعني كتعطيني الطوع فاش كنجي نقطعها. صافي من بعد يعني فاش كنوصلوا للمرحله نتاع التقديم ديال البلان تاعنا عاد ديك الساعات كنجبدهم من الكونجيلاتور وكنقطعهم هكذا على شكل دوائر. غادي ندوز للمقبله الثالثه واللي غادي تكون عباره على لا بيوري ديال البطاطا. كتجي رائعه بزاف لا بيوري البطاطا، انا بعدا من العشاق ديالها. خديت هنايا جوج ديال الحبات ديال البطاطا وسلقتهم مع القليل ديال الملحه مع زيت الزيتون. ومن بعد صافي فانايا معستهم هكذا مزيان حتى كيوليو ليا على شكل عجين. خديت واحد الكاسرول وضعت فيها هذيك الكميه ديال البطاطا وغادي نضيف ليها الحليب. عندي في جوج بطاطات كبار كنديروا نص سيطرو ديال الحليب. الكميه يعني كتجي معقوله وكتجي شويه لا بيوري ما كتجيش قاصحه وما كتجيش جاريه. صافي تقدروا يعني تزيدوا تضيفوا الكميه ديال الحليب اولا تنقصوا منها على حسب نتوما الكثافه نتاع لا بيوري اللي تبغيوها تجيكم. من بعد كنضيف بيضه كامله، 3 ديال الحبات اولا مثلثات ديال الفرماج، تقدروا تستعملوا اي فرماج بغيتو، مع القليل من الملح القليل من الابزار. صافي كنبدا نحرك حتى كيتجانسوا هاد العناصر مع بعضياتهم. من بعد كنوضعهم فوق من النار وكنبدا كنخلط بالطراب اليدوي حتى كيتجانس ليا هاد العناصر هذه كلها مع بعضياتها. غادي ندوز للمقبله الاخيره واللي غادي نصاوبها بالجزر. الجزر اللي خديته سلقته في القليل ديال الملحه مع زيت الزيتون نصف سلقه، يعني ما خليتوش حتى طاب مزيان. خديت واحد البيضه وطربتها من مزيان مع القليل من الملح
وصافي. وكنبدا نضيفها على داك على الجزر، كنضيفها هكذا بطريقه متساويه. هذه فقط طريقه تقدروا ديروا حبه بحبه، انا كنفضل هذه الطريقه على انني نبدا ندير حبه بحبه، كتاخذ وقت اللي هو طويل. صافي من بعد ما خويتها كلها صافي كنبدا نحرك هكذا غير بالبول حتى كتلبس ليا كاع العناصر اولا كاع الحبات ديال الجزر كيتلبسوا ليا مزيان بالبيض. ومن بعد نديروه في الشابلور حتى هو بنفس الطريقه. كنستعمل دائما انايا نفس الطريقه بالنسبه للمقبلات كلهم، حتى الدنجال حتى هو كيجي زوين بزاف بهذه الطريقه هذه. من بعد غادي نديرهم لاطا وغادي ندخلهم للفران كيف ما عندكم الامكانيه انكم تقليوه في الزيت، كيبقى لكم كامل الاختيار. بالنسبه للتقديم ديال البلا فانا اختاريت باش انني نقدمه في بلا اللي يكون طويل، باعتبار انني غادي نقطع هذاك الرولو اللي عندي ديال اللحم، فغادي يجي مع بلا طويل غادي يجي احسن. دائما حاولوا تحددوا البلا ديالكم. انا هنايا حددته بالخص، كيزيد داك التحديد ديال البلا كيزيد جماليه للبلا ديالكم. يعني كنتكونسونطراو اكثر على الكونتوني فاش كيكون هكذا تحديد للبلا. من بعد ما تفور لينا اللحم فانا دهنته بالقليل من الزبده. من بعد ما حيت ليه البابي سولفيريزي وحيت ليه بابي الومنيوم فانا دهنته بالقليل من الزبده ودخلته للفران غير كيتحمر غير واحد شي شويه صافي. فانا خرجته من بعد قطعته بهذه الطريقه هذه كيف كتشوفوا. هذاك الالوان اللي كيكونوا لداخل نتاع البيض فيه اللون ابيض وصفر كيجي رائع. وحتى المذاقات كيتواتاو، ولا راكم عارفين المذاق ديال البيض مع الكفته مع اللحم. الكفته ديجا درنا ليها هذيك التتبيله كتجي رائعه فاش كنزيدوا لها هكذا داك القزبور يابس كتجي رائعه بزاف. من بعد صافي بديت كنفرق هذوك المقبلات اللي درنا كاملين، كنفرقهم هكذا على البلا ديالنا بشكل اللي هو متناسق. اما هذوك زليفات صغيورين اولا كويسات صغيورين فانا درت فيهم لي صوص. استعملت صوص الجيريان كتواتى بزاف، لا هي لا صوص باربيكيو كتواتى بزاف مع هذا البلا هذا. وضفت حتى الكيتشوب حتى هو. من بعد غادي نضيف هكذا. دائما حاولوا تلعبوا على العلو نتاع البلا ديالكم، كيزيد كيف قلت كيعطي جماليه. وحنايا عارفين باللي العين كتاكل قبل، يعني كتبهر قبل والعين كتشبع قبل من الكرش. اذا هنايا حاولت ندير هكذا دي كوردون اللي درت فيهم طوماط سوريز مع زيتون بالعظم، ودرت فيهم حتى هذيك البصله المخلله. ضفت القليل من الجزر المخلل، اولا كيعطي نكهه زوينه مع هذوك لي صوص. ثانيا اللون تاعو كيزاد جماليه للبلا ديالي. حاولت نزيكزاكي هكا بالقليل نتاع صوص الجيريان كيف قلت لكم كتجي زوينه بزاف. صافي غادي تكملوا معايا هكذا لا ديكوراسيون ديال البلا ديالي. ومن بعد في اخر الفيديو غادي نخليكم مع بعض اللقطات من الفيديو السابق نتاع البوفيه اللي حضرت في ضريب صداق. واذا بغيتوا تفرجوا في الفيديو غادي نخلي لكم اللين تاعو في الاي. اذا نخليكم على خير والفيديو قادم ان شاء الله.